السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة تاعنا، قناة جاتو أمير، حلويات أمير. القناة تاعنا بيان سور هي قناة للطبخ، نقدم مختلف الحلويات، مختلف الأطباق. اللي مهتم، اللي حاب يشوف الفيديو تاعنا، اللي حاب يسيي لي ريسيت تاعنا، ماذا بيه يدير جيم ويابوني في لاشين تاعنا ويشوف الوصفات تاعنا. بون اليوم راني حندير لكم ريسيت اللي هي البراوني بوغ باش نديرو هذه لا ريسيت. هذا البراوني نوفو. بون عندنا البيض 3 حبات، السكر، الزبده، شوكولا، كاكاو، فارين، شويه ملح ولافاني. ديبي كامل قبل ما نبداو كامل نديرو الشوكولا والزبده نديروهم يذوبوا بماري. سينو اللي يحب يديرهم في الميكرووند يديرهم، سوف كي يديرهم في الميكرووند لازم كل 30 ثانيه تجبدوا ميكرووند تتحركوهم، باسكو كما تحركوهم الشوكولا تنحرق وتطلق هذاك لاغيير غو اللي يفزد لنا لو غو تاع لو غاتو تاعنا. فوالا انا هنا كيما راكم تشوفوني درتهم في الميكرووند، الشوكولا مع الزبده. كونسيرنون لي زانغريديون شحال يعني الوصفه بالضبط، المكونات شحال يلزم، دوك نحط لكم بالتفصيل في صندوق الوصف. دوك انا كيما راكم تشوفوني حطيت الشوكولا والزبده يذوبوا. دوك نخلط، ندير هذا السكر كيما راكم تشوفوا. السكر قريب واحد الكاس ونص. انا جينيرالمون في الكاطو تاعي ما نكترش السكر، ميم سي نقول لكم كاس ونص دائما نقص شويه، باسكو ما نحبش الكاطو كي يجي حلو بزاف، اون بليس يفزد السكر، يفزد لا ريسيت. بون درت السكر، دوكا نبداو نديرو في البيض نبداو نديرو فيه بالحبه. بون ملي نديرو به بالحبه ديروا حبه بيض فوق السكر ونبداو نحركو حتى يولي هذاك السكر كما نقولوا حنا ما يبانش ويذوب. البيض تاني كيكون بدرجه حراره المطبخ، يعني ما يكونش جبدناه من الريفريجيراتور، هذاك وين تخليوه شويه يريح ونديروه كما راكم تشوفوا هكا. نديروه فوق السكر هذاك ونبداو نحركوه بالفوي. تحبوا تحركوا بالباتور تانيك نورمال ما فيها حتى مشكل، بالباتور تانيك مليحه. انا جي بريفيري نحرك بيدي باسكو ماهيش كونتيتي كبيره ايتو. تحركوا هكذا مليح بالفوي حتى يولي هذاك الخليط تاعكم بيض، يعني رايح في البيضيه. دوكا انا او ميم طون نشوف الشوكولا تاعي في الميكرووند راني نحرك فيها ونشوف فيها لا دابت، باسكو الفو با تغفلوا عليها. فوالا كيما راكم تشوفوا خياتي. انا دوكا قلت لكم راني فيريفيت الشوكولا اي بدات تذوب، هاي لي كيما راكم تشوفوا ذوبوها بيان كوم يلفو الشوكولا مع الزبده. انا دوك نزيد لها شويه برك ونخليها تبرد، باسكو ما ديروهاش ديريكتومون من الميكرووند، ديروها قبيله في الخليط تاعكم باسكو تفزت لكم الخليط بيان سور. نعاودو نوليو البيض والسكر تاعنا بعد اللي درنا حبه بيض. دوك نزيدو الدوزيام، نزيدو تروازيام ونقعدو نحركو وكيما راكم تشوفوا هكذا. دوك الشوكولا تاعنا دابت، فوالا ولا عندي خليط شباب الشوكولا مع الزبده دايبه كيما حبيت انايا. دوك هذا نحطوه يبرد بجنب ونكملوا الخدمه تاعنا. كيما راكم تشوفوا دوك نكمل نخلط الخليط هذاك البيض مع السكر. نزيد الحبه تاع البيض ساوجه ونزيد ابري تروازيام وكونتيتي كيما تحبوا. كيما انا درت هنا 3 حبات بيض وما داك نحط لكم واش يلزم لهم سكر وفارينه ايتو.
نتوما تقدروا تانيك باغ اكزومبل الا درتو 6 حبات بيض دوبليو الكونتيتي سي تو كونتيتي تاع لي زوتر انغريديون. فوالا هكذا راني درت البيض ونبدا نحرك فيه بيان كوم يلفو حتى تولي عندي، قلت لكم يولي عندي خليط ابيض، سما داك السكر كامل يذوب، باسكو كاين بزاف اللي يحركوا ويخليو السكر هكاك. هذيك من المسببات تاع لا غوسيت ما تنجحش. كل حاجه سبحان الله في لي غوسيت هادو تاع لي غاتو ولا تاع طياب نقولوا ايتو عندهم كما يقولوا اسرار بسيطه هي اللي تخلي هذيك الوصفه تنجح ولا تخسر. كما راكم تشوفوا دوك راني خلطت فيها، قلت لكم اللي عندها باتور تخلط بالباتور وتكمل هكا تخلط حتى يولي خليط ابيض. فوالا انا دوكا عندي خلاص سي بون، اني كملت حطيته بجي. دوكا هذاك الشوكولا تاع مقبيله درناها مع الزبده وذوبناها، نبداو نزيدو فيها على الخليط هذا تاع البيض مع السكر، نزيدو فيها بشويه بشويه كيما راكم تشوفوا. دوك نبدا نضيف فيها غير بشويه ونخلط او ميم طون باش يولي عندنا خليط واحد اخر. فوالا نقدر تزيدو وتخلطوا او ميم طون. سمحولي فوالا دوكا نخلط مليح حتى كما يقولوا يولي عندنا خليط متجانس. نخلطوا بيان هذاك البيض والسكر والشوكولا والزبده، خلطوهم تري بيان مع بعضهم بعض حتى يدخلوا في بعضهم بعض بيان. ابخي دوكا نبداو نزيدو في المكونات الجافه، يعني الفرينه الكاكاو والسكر واللباني. فوالا نجيبو هذا باش نسيرو الفرينه تاعنا مع الكاكاو باش ما يقعدوناش هذوك الحبيبات هذوك اللي يخسرونا تانيك لا بات تاعنا ولا الميلونج تاعنا اللي نديرو فيه. فوالا نديروهم هكا في الصفايه تري بيان باش تخرج لنا الفرينه والكاكاو هذيك كوم بودر. فوالا كيما راكم تشوفوا. ودوكا نزيدو لافاني وفي الاخير هذيك القرصه تاع الملح، شويه ملح باش نحينا برك هذيك الحلاوه الزايده هذيك تاع الشوكولا تاع السكر. فوالا ونحركو باش يولي هذاك كما يقولوا يدخل الخليط في بعضه، يدخل كلش مع بعضه هكذا كما راكم تشوفوا.
فوالا دوكا كملنا خلطنا مليح هذاك لو ميلونج تاعنا. دوكا جبنا سنيوه تاعنا، سا ديبون كل واحد واش عنده القياس تاع السنيوه. انا جبت سنيوه كيما هكذا. بون نديرو فيها البابي كويسون بيان سور، باسكو كما قلت بابي كويسون تلصق لنا باسكو فيه الشوكولا من داخل ليتو. الوغ لازم البابي كويسون. هذا ورق الطهي يتباع، تلقاوه عند اللي يبيعوا دوزان حلوى، تلقاوه في سوبرات. ورق الطهي هذا ديروه في سنيوه تاعكم كيما هكذا، تخدموه مليح. ومن بعد نبداو نفرغوه في الخليط تاعنا في السنيوه تاعنا كيما راكم تشوفوا هكذايا. نفرغوه في السنيوه كامل. بعدك نبداو كيما قال نسقمو فيه حنا وحدنا باش يولي في البلاطو كامل سما ما ندخليوش جهه فيها وجهه ما فيهاش، باسكو العجينه تاعو شويه ثقيله ماهيش زعما كتعطي تواسي وحدها. هكذا نعاونوه شويه حتى يولي كامل في السنيوه كيف كيف. ودوكا ندخلوه للفرن على درجه حراره 180 درجه لمدة نصف ساعة 30 مينوت 25 à 30 minutes. ça dépend الفور تاعكم، ça dépend يعني السخانة تاع الفور تاعكم ايتو، ça dépend السنيوة ايتو، باسكو نعرف كامل هاد المشاكل تاع الطياب وتاع الفور وتاع السنيوة اللي تحرق ايتو. ندخلوه pendant 30 minutes. دوكا انا جبدتو فوالا شوفوا هذا انا طيبتو 30 minutes سوا. هاي ليك تبداو تشوفوا فيه، راكم تشوفوا فيه في هذيك لا بريونس من الفور، سا فيدير طاب ان بليس دو ساك شغل يتشقق هو نورمالمون. دوكا نخليوه يبرد تري تري بيان ومن بعدك نقطعوه ونحطوه في طبق التقديم. فوالا كيما راكم تشوفوا. فوالا هاولي كان قطعته. بون كان يديكوريوه من الفوق بالجوز، كان يديكوريوه بالاوريو، كان يديروا له شوكولا. انا ما درت له والو، درت له سامبل هكذا ويجي بنين بزاف، يجي خفيف ويجي بزاف شباب. انا نشوف ولا ترماركيو شويه تحرقني من تحت باسكو فرانشمون الفور تاعي هذا اللي راني طيبيه دوكا جديد ماشي كيما اللي كان عندي، هذا جديد الوغ ما عرفتلوش حسابه. مي بون جا ماشي تحرق مي تواسالي شويه كما نقولوا هرب لي شويه. فوالا كيما راكم تشوفوا هذا هو. ان شاء الله يكون عجبتكم لا ريسيت. اذا عجبكم كما قال لي ريسيت تاعنا وعليكم ديروا غير جيم ومتابعه القناه وتفعلوا هذاك الجرس وديروا لنا لي جيم على بكم باش ترونا لي فيديو. وان شاء الله كما قال حتستفادوا من القناه تاعنا، تسولوا لي ريسيت تاعنا ندير لكم ان شاء الله بليزيور ريسيت وتسيوهم وتنجحوا فيهم. كما هذه وصفه ناجحه 100% وبصحتكم.